الفيديو الثاني ديال الهيراغانا. شفنا في الفيديو الاولى، شفنا الا، شفنا اي، او اي او. اليوم غادي نشوفوا لي سيلاب اللي متعلقين بحرف الكا. كما قلنا ما كاينش كونسون واقفه بوحدها، دونك عندنا هنايا غنشوفوا كا، كي. كي صعيب تكتب باللاتان ملي كتكون ولفتي عليهم بالجابوني. كاكيكو، ولا صعيب تخرجونا. هذا هو المستوى اللي بغيناكم توصلوا ليه. متقدرش تبقى قادر تكتبهم بالالفابيت ولكن كتعرف تكتبهم غير بالجابوني. دونك على بركة الله ندوزو للحرف الاولاني اللي هو الكا. فوالا تكتب بحال هكا، فيه تروا دونك اجزاء، واحد جوج وثلاثة. ديك النقطة مهمة بزاف حيتاش جزء من الحرف. دونك غنعاود نكتبوها. اي ضعيف هاد الخط هذا، خصنا نكتبو بطريقة أفضل. دونك عندنا هذا هو الكا. دونك حاولوا نشوفو نربطوه بشي فكرة ولا بشي صورة اللي ديجا كتشبه ليه. الوغ غادي نشوف هنا الفيديو اللي وجدت. فوالا حنا كاملين كنعرفو الكاراتيه دائما في اطار الثقافه اليابانيه. دونك لقيت هاد الصوره هادي في الانترنت، نحاول نديبلاسيها. فوالا دونك هذا الكا يعني فقط تمثيل. عندنا الكا داير بهذا الشكل هذا تقريبا، زائد خطوه هنا. دونك تقدروا تخيلوا بلي راه هذاك الجزء الاخراني هو عبارة عن يعني شخص اللي غادي ياخد هذاك الدقة، وبي هذاك عاوتاني ديك النقطة هي ديك القطرة ديال العرق. ما تبارك الله، لونطرينمون قوة من لونطرينمون واعر. دونك نعاودو نكتبوه باختصار. فوالا داير بحال هكا بهذا الشكل هذا. هذا هو الحرف ك بكل سهولة. دونك نكتبوه هنايا حداه ك. سي بون. دونك ندوزو للحرف الثاني. دونك حنا دائما ك كتبعها. دونك كاكي، كاكي. دونك عاوتاني مرة أخرى، واحد جوج ثلاثة. دونك الخط اللي طالع شوية هو الأول تاني الثالث. دونك نعاود نكتبو واحد جوج ثلاثة. دونك حاولوا تفكروا عاوتاني مرة أخرى وشوفوا شي صورة اللي كتبان لكم مناسبة لهاد الحرف اللي هو كتبوه هنايا اللي هو كي. دونك هنا أنا أعددت لكم واحد الصور هنايا جوج. أنا بصراحة كيبان ليا دائما شخص بحال شي شخص شي شخص دونك فوالا كيشبه شوية لشي كي. ندورو دور فوالا. دابا دار مزيان. دونك اللغة الإنجليزية تنقولو كي. دونك غنديرو تاك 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 تاك. تقريبا هذا هو الحرف كي. أولا ممكن ناخدو أيضا. أنا صراحة كنمشي مع رياضة السكي، رغم أن يعني التصوير خصها تكون شوية أكثر، يكون عندك بزاف ديال ليماجيناسيون، ولكن كتسهل عليك تبقى عاقل على بون السكي. علاش كاينين جوج ديما ديال العواب باش كيكون غادي السكيور. دونك عندنا واحد بي جوج طاك طاك. بون شي على راسي ماشي مشكل. دونك هذا هو الحرف كي. دونك كان شي اخر غادي تقدروا تلقاو في بعض الحالات مكتوب بهذا الشكل هذا.
هو نفس الكتابة غير على حسب لو فون ديال باش مكتوب. اوكي دونك شفنا كا، شفنا كي، ندوزو لكو. كو من الحروف السهلة جدا. دونك فيه حرف في ان سول تخي. اي بي دونك الا بغيتو تبقاو يعني ممكن تفكروا كيشبه الناس اللي كيعرفوا باكمان. هذا هو الشكل ديالو. سينو شوف بعد انايا كو اش عقلوا عليه داك داك الديك، داك الفروج اللي بلاتي طاق. دونك غادي نخليها بحال هكا. الرسم ما عنديش انجاز كبير، ولكن هذا هو داك الديك اللي كيخرج من الالارم الصباح، كوكو كوكو كيفيق كيبرز تكوان. هذا هو دونك هذا هو الحرف كو. حرف كو. الوغ شفنا كا كي كو. غنشوفو دابا كي. كا كي كو كي. نشوفو دابا حرف كي. كي دونك فيه دونك عاوتاني دائما واحد، كي، جوج، ثلاثة. كي نعاودو نكتبو هنا هو هذا كي. دونك فوالا. بالنسبة للفرونسي تنكتبو بحال هكا بلا ما ندير لاكسون، لأنه أوتوماتيكمون سي ان كي، مكاينش كو في الجابوني. دونك بالنسبة لهاد التصويرة هادي غادي نكومبيني جوج. الشخصية هادي كاع الناس القدام في عالم ألعاب الفيديو غادي يعرفوا هاد الشخصية هادي. نزيد عاوتاني هنايا تماما. هنايا غادي نحاول نكري واحد الصورة مشابهة لهاد الحرف. تبقى واحد هاد الشكل هكا. مشيت انيمي شوية. فوالا فوالا كاين شي مكاينش على العموم. دونك انا اختاريت هذا هاد البيرسوناج كيتسمى كين، اللي معروف الناس ديال ستريت فايتر. سينو اي بيرسوناج ممكن تخيلو مرحبا به. المهم هو غادي نلاصقوه مع هاد الاخر. شوفوا مزيان. دونك الحرف اللي غادي يخرج عليه بهذا الشكل هذا وبهذا الشكل هذا. دونك بهذا الشكل وهذا الشكل يكفي انه يبقى عاقل بلي راه كان هو اللي كيفا تيغي الاخ اللي غادي يضرب هاد الاداة هادي. دونك شفنا كا كي كو كي. بقى لينا كو. كو فريمون تري فاسيل، فيهاش حتى شي صعوبة. دونك بهذا الشكل هذا فيه حتى شي صعوبة بتاتا. واحد اي بوي دو. دونك إلا طابيناها هاكي غادي تخرج. نو سا سي ان كو. فوالا كيبان لك واحد الشريطة خارجة. شي كبير. تك فوالا هاد لازون با اوبليجي تكون. هاد لازون هادي كتبين غير ليفي ديال الريشة. دونك سا سي ان كو. فوالا دونك واحد، جوج، تري سامبل. إلا جاكم صعيب، اللي جا صعيب يقدر يبقى عاقل عليهم جوج ديال طروفة الكوتليت. مكاين غير الشوا و نقص. فوالا إلا جاب لي الجوج. دونك فوالا هادي هي لي 5 لتر دونك ديال لا كولون ديال كا. شفنا كي درنا ليها كان اللي كيفاتي الاخ. شفنا كو اللي هو السيد كوكو كيبان له فيغ ان كوكو. شفنا كي شفنا بلي راها فيها واحد النوع ديال السكي او لا كي تو سامبلومون. شفنا كاراتي. دونك فوالا كا كي كو كي كو. نشوفكم في الفيديو الجايه.